وزن رمانه اللي وقفت للدنيا كلها وقفشت في حته مني جواها. ياما كفايه. انت بتحاكمني؟ بتحاسبني وعايز تشيلني الليله بحالها؟ وكل ده ليه؟ عشان وقفت في ظهرك وخليتك كبير السوق يا فندينا؟ انا نفسي اعرف قلبك ده ايه. قلبي زاح الكل وحطك مطرحهم، داس على اعز الناس واخرهم الخير لاجل ما تقوى وتحمينا. هو ياما علشان نكبر لازم ندوس، يعني علشان نقرب لازم نبعد؟ مين اللي قال ياما؟ مين اللي قال؟ ليه حطيتي قدامي كل حاجه وعكسها؟ انت كعبلتيني ياما، كعبلتيني، شايلتيلي هم دنيا انتي بس اللي عايزاها، ربيتي جوايا شطاري، ربيتي معايا ياما، خليتيني عايش عمري كله مستني الموت في اي لحظة، كنت سيبيني ياما عايش زي اي حد، كنت سيبيني عايش زي اي حد هيموت برضه، بس بعد ما يكون عايش يوم واحد من غير خوف. ليه يما؟ نزل السلاح، نزل السلاح. ده الخال احنا بسرعة. عم نبع استلام يا خال، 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 عم نبع استلام يا خال يا حبيب قلبي، بسرعة. أنا روح أبلغ أفندينا بسرعة. الخير رجع أفندينا، الخير رجع أفندينا. يا عم مرحبا، قلت لك مطلعك يا خير، عمل سلامتك يا خير، عمل سلامتك يا خير. يا عم مرحبا، يا عم مرحبا، عمل السلامة يا خير. حاضر يا خير. Thank you.
يا ولا قوم قوم يا خميس قوم يا ولدي. يعني خلاص كرامة طلعت ده من كلامك يا ضوية وطلعت بتمشي. قوم يا خميس حتى دي مخبيها عني. قوم يا خميس انت اقوى من الموت يا خميس. قوم الموت مش اقوى مني علشان ياخدك مني. انا شايف ابني يا عمو بيضحك لي من بعيد. قوم يا خميس انت اقوى من الموت يا خميس. انت اقوى من الموت. ده انا ضاوية انا اكبر من الموت. قوم يا خميس قوم يا خميس. الموت متقوى مني. لا يا خميس الموت اقوى منك. لا يا خميس الموت اقوى منك. لا يا خميس انت اقوى من الموت. انت اقوى من الموت يا خميس. انا قدك يا موت. انا ضاوية انا ضاوية